شركة القاهرة لصناعة الهندسية وتأليف الحديث قدم لكم النهاردة ماكينة فاكيوم غرفتين. ماكينة سهلة وبسيطة الاستخدام، بتشتغل بكهرباء المنزل العادية 220 فولت. الماكينة جسمها بالكامل مكون من الستانلس ستيل عالي الجودة عشان تمنع أي تفاعل بين أجزاء المكنة والمنتج اللي احنا شغالين بيه. الماكينة تقدر تعمل لي عملية الفاكيوم لمنتجات كتير ومتنوعة، أهمها بيكون المنتجات الغذائية بأنواعها عشان نقدر نحفظها أطول فترة ممكنة أثناء التخزين أو أثناء التصدير للخارج اللي بيستمر لفترات طويلة. النهارده هنعمل تجربة عملية على المكنة الخاصة بينا، نوري حضراتكم طريقة تشغيلها والشغل الخاص بيها. عندي هنا كيس متعبي بكمية من الخضار الجزر، هنعمل عليه التجربة العملية ونوري حضراتكم شكل الكيس بعد عملية الفاكيوم. كل اللي عليا دلوقتي ان انا بجيب الكيس الخاص بيا بعد التعبئة بالمنتج، بحطه داخل الغرفة الخاصة بالمكنة وبظبطه على مسطرة اللحام دي. طبعا كل غرفة في الماكينة مزودة بمسطرتين للحام، اقدر ارص على كل مسطرة منهم عدد اكياس على حسب حجم الكيس، يعني كل مسطرة اقدر احط عليها اكتر من كيس واحد على حسب حجم الكيس الخاص بيا. دلوقتي نيجي للوحة التحكم الخاصة بالمكنة، بتكون لوحة بسيطة هنبدأ نشرحها مع حضراتكم. عندي اول زرار هنا زرار الفاكيوم، بيحدد لي قوة الشفط الخاصة بالمكنة، ودي بحددها على حسب قوة الشفط المناسبة مع المنتج بتاعي. وهنا عندي زرار اللحام، بظبطه على حسب خامة الكيس اللي انا شغال بيه، واقدر ازود او اقلل الاعدادات دي من خلال الزرارين دول، زرار عشان ازود منه الاعدادات وزرار بقلل منه الاعدادات بتاعتي. وهنا عندي زرار ستوب بيفصل لي المكنه بالكامل في حالات الطوارئ. دلوقتي كل اللي عليا ان انا ابدا عمليه الفاكيوم عن طريق ان انا بسحب الباب الخاص بالغرفه، وابدا اقفله على المنتج بتاعي. ممكن اثناء ما احنا بنعمل عمليه الفاكيوم في الغرفه دي نكون بنرص الاكياس بتاعتنا في مسطرتين اللحام على الغرفه التانيه. هنا عداد الفاكيوم بيبدأ يعد لحد ما بينتهي، تبقى كده عملية الفاكيوم تمت معايا. هنا احنا موصلين المكنة على مشترك منزل عادي جدا، زي ما قلنا المكنة بتشتغل بكهرباء البيت العادية. كده المكنة خلصت، نبدأ نشوف المنتج بتاعنا. شايفين قوة الشفط، قوة شفط عالية واضحة جدا من الكيس. ده شكل اللحام بتاعي، لحام عريض عشان يمنع اي تسريب للهواء، حافظ على الاغلاق المحكم للكيس. زي ما شايفين المكنة سهلة وبسيطة الاستخدام، مقدمة لكم من شركة القاهرة للصناعات الهندسية والتأليف الحديث. كان معكم أدهم محمد.